السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى انني نلقاكم في افضل حال. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا هذاك الموديل كيف ما كتشوفوا في الصورة. عندي هنايا درت بناء الغرز ديال 5 ديال الغريزات. هنا غادي نشد الخيط، غادي نرجع ندورو الجهة الاخرى وغادي نرجع في هاد الغرز اللي عندي 1 2 3 4 5. غادي نضرب غرزة في الثوب غادي نعاود نرجع في هاد الغرز 1 2 3 4 5. نضرب غرزة في الثوب، نرجع في هاد الغرز اللي عندي 1 2 3 4 5. نضرب غرزة في الثوب، نعاود نرجع في هاد الغرز، نحسب هنايا ما نحسبوش هاد الغرزة الأولى، نحسبو غير من هنا 1 2 3. عندنا هنا 2، غنديرو هنا الثالثة 1 2 3 4 5. غادي نضرب غرزة في الثوب، نرجع في الغرزة الأولى، نرجع في الغرزة الثانية. هنا شوفوا معايا مزيان كيف ما قلت لكم ما نحسبوش هاد الغرزة الأولى، نحسبوا 1 2 3. غادي نحسبوا من هنا 1 2، عندنا هنا en face مع هاد الغرزة الثالثة، غادي ندخلوا الإبرة نخرجوها من نفس الجهة بالنسبة للبلاصة الأخرى 1 2 3. انتما كيف ما كتشوفوا خرجتو من الجهة الأخرى. هنا عندي الخيط مرخوف، غادي نضرب هاد الغرزة الثالثة، غادي ندور الخيط عندي على اساس غرزة دقة ديال الراندا، غادي نمشي لهاد الغرزة الثالثة وغادي نضرب غرزة ديال الراندا، نجر بحال هكا كيف ما كتشوفوا، ونضرب غرزة ديال الراندا باش تكون عندي هاد الشكل هذا. غادي نضرب الغرزة الرابعة، الخامسة، نضرب غرزة في الثوب، نرجع في الغرز ديالي 1 2 3 4 5. هنا غادي نضرب غرزة في الثوب، غادي نضرب عاوتاني الغرزة الأولى، الغرزة الثانية بنفس الطريقة. هنا بلا ما تحتاجوا منين كتصايبوا هاد الدقة الأولى، بلا ما تصايبوا تبقاو تحسبوا، يعني غادي تجيكم في الغرزة اللي من ورا هادي. خدمتوا هادي غتخدموا اللي من وراها. غندخل الإبرة هنا، غنطلعها في الغرزة الأخرى اللي من الجهة الأخرى. هانتوما كيف ما كتشوفوا باش تبان لكم ها فين دخلت الإبرة ها فين خرجتها. غادي نجر ندور الخيط على الغرزة ديال الراندا، نقاد الإبرة ديالي، نزير الخيط باش ما يبقاش مرخوف بزاف، ما تزيروش بزاف وما ترخفوش بزاف. هانتوما شوفوا كيفاش انا كنحاول غير بشويه باش يبان لكم الشكل كيفاش كتخدم. وغادي ندير غرزه ديالي ديال الراندا. غادي نضرب الغرزه الرابعه، الغرزه الخامسه. غادي نضرب غرزه في الثوب ونرجع في الغرز ديالي. 1 2 3 4 5. غادي نضرب غرزه في الثوب، غادي نضرب الغرزه الاولى، الغرزه الثانيه. كيف ما قلت لكم الغرزه اللي من فوق هذه خدمنا هذه وهذه، دابا غادي نخدموا اللي فوق منها ندخلوا فيها الابره، اللي فوق من الاخرى في الجهه الاخرى ندخلوا فيها الابره بحال هكا. غادي ندوروا هكا، غادي نجيو نشدوا الغرزه والخيط بهذه الطريقه هذه ونديروا عقده ديال الرنده. نضرب الغرزه الرابعه، الغرزه الخامسه، نضرب غرزه في الثوب، نرجع في الغرز ديالي. 1 2 3 4 5. غادي نضرب غرزه في الثوب، الغرزه الاولى، الغرزه الثانيه، كندخلوا الابره من هنا نخرجوها في الجهه الاخرى، عاد باش كنشدوا الغرزه الثالثه، نعمروا الرابعه، الغرزه الخامسه، كنضربوا غرزه في الثوب وكنرجع نعمر الغرز ديالي. 1 2، كنخرج لي الخيط من الابره، 3 4 5. غنبدل الخيط نكمل. غادي نضرب الغرزه الاولى، الغرزه الثانيه، غادي ندوز الابره ديالي من هاد الغرزه لهنا، ندور الخيط ديالي وغادي نشد الغرزه الثالثه، نخدم الرابعه، الخامسه، نضرب غرزه في الثوب، نعمر الغرز ديالي. 1 2 3 4 5. غادي نضرب غرزة في الثوب، نخدم الغرزة الأولى، الغرزة الثانية، ندخل الإبرة هنا في هاد الغرزة ونخرجها من الغرزة الأخرى، ندور الخيط، نضرب الغرزة الثالثة. كنبقاو غاديين بهاد الطريقة هادي. ملي كنكونوا جايين من هنا كنقادو هاد الزواق ديالنا، ملي كنكونوا راجعين كنعمروا الغراز. يعني ملي كنبغيو نخدموا هاد الزواق نخدموا 1 2 الثالثة هي فاش كنخدموا. غنخدم 1 2 3 4 5 6، غنخدم حتى نكمل 8 ونرجع معكم باش ما يجيكمش الفيديو طويل. دابا ملي خدمت هاد 8 هادو 1 2 3 4 5 6 7 8، درت هنا ضربت غرزة في الثوب، غادي نرجع في الغرز، غنرجع في 1 2 3 4، ما غاديش نرجع في الخامسة، غادي ندور الخيط للجهة الأخرى، غادي نرجع في هاد الغرزة هادي. الغرزة الثالثة كنديرو فيها هاد السواقة، يعني غادي نخشي الإبرة ديالي من هنا من هنا، نخرجها من هنا، وغادي نضرب الغرزة الوسطانية. الثانية، غادي نضرب الغرزه الثالثه. ما غاديش نرجع في هاد الغرزه هادي، غندور الخيط للجهة الاخرى، غادي نرجع في هاد الغرزه، نرجع في هاد الثانية، وغادي ننقز هادي، غادي ندور الخيط وغادي نرجع في هاد الغرزه بوحدها. هنا درت التناقص ديال الغرز باش تكون عندي هاد الشكل هذا. من بعد غادي نقاد عندي الخيط فحال هكا، يعني تقريبا قل من نص سنتيم. غادي نضرب غرزه في الثوب، غادي نخلي واحد المسافة فين غادي نعمر جوج ديال الغرز باش غادي نعوض دوك 5 الغرز اللي كانوا عندي. غادي نضرب الغرزه الاولى، الغرزه الثانية، غادي نشد هاد الغرزه اللي عندي هنا بنفس الطريقة حتى هنايا. غادي نقاد الخيط ديالي وغادي نخلي واحد المسافة ديال جوج ديال الغرز. غادي نرجع غادي نعمر دوك جوج ديال الغرز ديالي باش نعوض دوك 5 الغرز اللي كانوا عندي. دابا غادي نرجع في الغرز 1 2، عندي جوج اللي عمرت وهنايا 3، هما 5. غادي نضرب غرزه في الثوب، غادي نرجع في هاد الغرز اللي عندي 1 2 3 4. 5. غادي نضرب غرزه في الثوب، غادي نرجع نعمر الغرز ديالي 1 2 3 4 5. غادي نبدل الخيط ونرجع نكمل معكم. نعمر الغرز عاوتاني 1 2 3 4 5. غادي نضرب غرزة في الثوب، غادي نرجع كذلك في هاد الغرز 1 2 3 4 5. هنا هاد الغرزة الأولى ما كنحسبوش، كنحسبو 1 2. هاد الثالثة هي فاش كنخدمو حتى من هنا عندنا 1. هاد الأولى ما كنحسبوش، 1 2 حتى الثالثة بحال كيف ما بدينا في هاد الأولى هادي. 1 2 3 4 5. غادي نضرب غريزة في الثوب 1 2 3. كيف ما قلت لكم هاد الاولى هادي ما كنحسبوهاش. غادي نخدموا الغرزه الاولى، ونخدموا الغرزه الثانية. كنجيو من هنا كنحسبوا 1 2 3. عندنا من هاد الغرزه هادي كمن نفس الشيء من الجهة الاخرى، الغرزه اللي جات من جهة هادي منين بدينا الحساب، هاد الغرزه اللي لهاد البلاصة هادي 1 2 3. ندخل الابره نفس البلاصة من الجهة الاخرى بحال كيف ما بدينا في الاول، نفس الطريقة. وغادي نشد في هاد الغرزه الثالثة عندي، نخدم الغرزه الرابعة والغرزه الخامسة. غادي نضرب غرزه في الثوب، غادي نرجع غادي نعمر مني نكون جاية. غادي نقاد هاد الزواق اللي عندي الفوق حتى نكمل بنفس الطريقة. نخدم 8 ديال الاسطور ديال هاد الزواق، وغادي نبدا في تناقص ديال الغرز بحال هنا حتى كنكمل البياسه ديالي. نتمنى ان الشرح يكون مفهوم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر.